عم اسمه جيفارا ولا ايش؟ مسمينه جيفارا؟ مسمينه. طب كويس والله. ايه؟ اسم المحل هيك؟ لا لا بقول لك مش المحل. هي احنا هون جيفارا، وهي جيفارا، هي جيفارا فلسطين. شو له علاقة بفلسطين؟ ايه؟ شو له علاقة بفلسطين جيفارا؟ بقول لك بس يعني هو حركة تحرر عالمية. هو حركة تحرر عالمية، هو أرجنتيني بس حركة تحرر عالمي يعني، مناضل عالمي. كان في تشيلي. وتاكلوا.